الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مشاهدين الكرام، نحن الآن في مكان جميل رائع جدا، وفي مدينة تاريخية، وأنتم تشاهدون وتنظرون وراءنا مكانا جميلا، وهي الذي يسمى بجلمحل، ويمكننا أن نقول باللغة العربية قصر الماء، لأن هذا القصر قد بني وسط الماء، وسط البركة. وهذا القصر قد بني قبل 200 سنة تقريبا، وهذا القصر يشتمل على 5 طوابق، وأربعة طوابق من هذا القصر داخل الماء، والطابق الأخير أي الطابق الخامس الذي نراه فوق الماء. وهذا مكان جميل ومن أجمل الأماكن في هذه المنطقة وفي هذه المدينة، وهي مدينة جيفور الوردية، وهي عاصمة ولاية راجستان. ولهذه المدينة تاريخ عريق، وكذلك لهذه الولاية. ومعظم مناطق هذه الولاية تشتمل على الصحراء، ويوجد هنا قلة الماء، ومع ذلك سكان هذه المدينة وسكان هذه الولاية هم يتحملون المشاق، ويقومون ببناء أبنية كثيرة وبعمارات ضخمة جميلة. ومن تلك الأبنية ومن تلك الأصرحة ومن تلك القلاع ومن تلك المباني هذا المبنى الجميل الذي ترون معنا. ونحن الآن هنا ومعنا وفد المعهد الإسلامي العربي لعموم الهند ونيبال، والمعهد لا يحتاج إلى التعارف، وكثير من الناس هم يعرفون معرفة جيدة أن المعهد الإسلامي العربي قد أنشئ وأسس وبدي قبل عقد أو أكثر من عقد، أي من 10 سنوات. وهدف تأسيس هذا المعهد حفظ اللغة العربية وخدمتها وصيانتها ونشرها وترويجها بين الأوساط العلمية، وإيصالها إلى كل فرد من أفراد البشرية. ولتحقيق هذا الهدف المعهد يقوم بعقد البرامج المختلفة والنشاطات المتنوعة، ولا ينحصر المعهد في مكان واحد أو في منطقة واحد، بل يتجول وينتقل من مكان إلى مكان آخر لتزداد الرغبة بين المسلمين وبين الناس حول اللغة العربية. ولهذا الغرض قد أنشئ فرع جديد للمعهد الإسلامي العربي في هذه المدينة، في مدينة جيفور. وهذه المدينة محاطة بالجبال، ومحاطة بالقلاع، ومحاطة بالعمارات التاريخية، وكذلك بالمساجد الأثرية القديمة. ونظرا إلى هذه الأهمية قد أنشئ فرع جديد للمعهد قبل شهر تقريبا، وقد بدأ نظام المعهد مباشرة وعبر الشبكة، وعدد كبير من الطلاب والراغبين يستفيدون من هذا النظام. وسيتوسع هذا النظام ويستمر بإذن الله عز وجل. وفي هذا الوقت نحن نقدم إليكم بعض الصور والفيديوهات والنماذج الرائعة الجميلة. والآن نحن بعد صلاة الفجر مشينا من عمارتنا ومن مكتب المعهد الإسلامي العربي، ووصلنا إلى هذا المكان للتنزه ولنتمشى قليلا. وبعد هذه الكلمات البدائية سنقدم أمامكم بعض الأمثلة والنماذج من الأساتذة والمشاركين في المعهد
فندعو الله عز وجل أن يبارك في أعمال المعهد ويجعله مفيدا لنا وللآخرين وذخرا لنا في الدنيا والآخرة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.